شنو هالجمال؟ شنو هالنعومه؟ انا بعد ما راح اتغزل، انتوا اترك التعليقات لكم، انتوا سلموا. شلونك؟ شو اخبارك؟ زين. شو اسمك؟ ناية. ناية، اسمك حلو، شكلك حلو ناية. بعد احنا، انت بعد. يا عمري، احكي لي، ايش قد عمرك؟ اوف اوف، لحظه، لا تقولي. احزري. انا راح احزر عمرك. 15 سنه. عارفة، بس تطلع اكبر. لا. اصغر؟ اكبر. اكبر، 18؟ 20. ما شاء الله ما شاء الله، عين البارده عليك، الله يحفظك. قلتي لي اسمك نايه؟ إيه. توجهي لي هيك شوي على الكاميرا. 20، احكي لي، طالبه؟ طالبة الصيدلة. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، يعني تلوق لك الصيدله هي؟ انت لين تلوق لك الصيدله دخلتي بهذا التخصص لو تحبيه؟ ولا واحد. لا، هي تلوق لك، ما احنا متفقين على هذا الشيء. زين، انت ما حابته؟ لا، حابة يعني، صرت يعني؟ أحبه ورا ما دخلت. ورا ما دخلتي؟ لعد منو كان مخلي ببالك انه تدخلين صيدله؟ صراحة ما حد، بس لا، شلون؟ معدل يطلع قليل ف ايش قد معدلك؟ 87. 87، حلو معدل، ممكن تختارين اي تخصص يعجبك. ايش معنى انه اختارتي؟ وين اكو بالعراق اختار التخصص اللي يعجبني؟ ليش؟ بالعكس. اذا 100 طبعا. ها؟ اللي معدلهم 100 طبعا. زين، شنو كان يعني طموحك؟ يمكن اكبر، مجموعة طبية بس اكبر. زين، كان مثلا طبعا نعم. ببالك؟ yes. زين، من طلع معدلك كنتي مصدومة لو كنتي تعرفين راح يطلع هذا المعدل؟ لا والله مصدومة، توقعت كلش أعلى، توقعت 97، جتني 87. زين، شنو صار بهاي اللحظة؟ سولفي لي. انهاريت، اكتئبت. صدق والله؟ إيه. والله ما تستاهلين. حبيبتي. زين، همين فكرتي انه تعيدين السنه؟ انا هواي التقيت خاصة بولد، الولد جريئين اكثر من البنات انه يعيدون سنتين ثلاثة بس على مود يسوون شيء اللي براسهم. أنا أهلي قالوا عيدي السنة، بس أنا ما عدت. ها، اهلك رادوا انه تعيدين السنه. لأن قلت لو أطلع معدل 99 هم ما راح ياخذني طبعا. صحيح. بس والله تفكيرك سليم. نعم. احكي لي.